السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا غاية صحتكم مليحة. راني عدت لكم فيديو جديد على قناتي. كيما راكم تشوفوا غير بشكاره تاع 2005 تاع حليب غادي ندير لكم البن ولا اروع، خاطر كيما يحبه الخاطر. شيرات نحتاجو في الوصفة تاعنا كيما قلت لكم شكاره تاع حليب تاع 2005، نسحقوا yaourt nature وحده، نسحقوا كاس من الماء، ونحتاجو حاجة ضرورية اللي هي هذه soupière تاع فخار. normalement في كل دار جزائرية عندها هذه ال soupière، هي اللي غادي تخلينا الحليب تاعنا يولي البن خاطر مليح. كيما راكم تشوفوا غادي اول حاجة نجيب كسرونه تاعنا ندير فيها الحليب، غادي نحمية بصح ماشي لدرجة الغليان. كما راكم تشوفوا غادي دروك نديره يحمى بصح ما توصلوش لدرجة الغليان. كما قلت لكم شيرات هنا راني نخليته يسخن، غادي نزيد هذاك الكاس تاع الماء اللي وريته لكم ونخليه يسخن في خاطره بصح ما نوصلش لدرجة تاع الغليان. هنا الشيرات نطفو عليه صاير حمى. الشيرات هنايا غادي ندي كاس كما راكم تشوفوا وغادي نديره في ال soupière تاعنا. غادي نضيف له yaourt nature، voilà كما راكم تشوفوا، وغادي نخلطه مليح. ونعاود نضيف هذاك الحليب اللي كان باقي كيما راكم تشوفوا. الشيرات غادي نجيبو papier cellophane غادي نبلعو عليه كيما راكم تشوفوا، واللي ما عندهاش دير sachet normal كيما راكم تشوفوا. الشيرات هنايا غادي نغطوه وغادي نخلوه في بلاصة دافيه، غادي نخلوه هنا فوق ال potager في الكوزينة، كوزينه دافيه. وغدوه الصباح ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا ال résultat كيفاش غادي تكون. سلام شيرات، هاني وريت لكم بعد ليلة كاملة باش نشوفوا النتيجة تاع البن تاعنا. ما شاء الله ما شاء الله، شفتوا؟ ما شاء الله النتيجة خرجت روعة. شوفوا شيرات النتيجة ما شاء الله، راه عاقد كيما اليايوت. هذه ما يليق لها غير الصفة. ما شاء الله. شفتوا الشيرات كي راه عاقد؟ نتمنى تجربوا الوصفة، نتمنى تخلوا لي تعاليق شابه كيفكم، قولوا لي رايكم، واذا جربتوها تاني قولوا لي رايكم، وبالصحه وبالهنا ليكم. شيرات ما تنسوناش بالاعجاب بال partage، اللي هي جديدة معانا ما تنسيش الاشتراك.